Salam alaikum, اليوم في هاد la vidéo on va voir une introduction sur l'XML. غادي نبداو أول حاجة بلا définition. L'abréviation ديال le mot XML هي langage de balisage extensible. l'XML هو واحد langage qui facilite l'échange d'informations sur internet ou l'XML s'approche du HTML par la fonction et la structure. ولكن كاين واحد الفرق هو انه الاكسامل بلو اوفر باغ كونطخ الHTML كيفما كنعرفوا حنايا في الHTML عندنا دي باليز اللي هما فيكس بري ديفيني بحال لا باليز ديف لا باليز بادي انسي دو سويت ميمكنش لينا نبدلو فيهم باغ كونطخ الاكسامل لا فهو اكستنسيبل لحقاش كيعطينا الحق اجوتيو اي باليز بغينا مثلا باليز سميتها كليون باليز سميتها بيرسون دونك لو بوت ديال الاكسامل هو انه كيفاسيليتي عليا لو تريتمون ديال لي دوكيومون ديالي و لي دوني اوسي لوبجيكتيف ماجور ديال الاكسامل هو انه كيسهل عليا لاشونج ما بين دو بلاتفورم ديفيرون يعني انا يمكن ليا نشونجي ما بين واحد جوج ديال لي بلاتفورم اللي هما ديفيرون على بعضياتهم دونك الاكسامل كيفما شفنا عنده بزاف ديال لي زافونتاج و باغمي لي زافونتاج الاخرين اللي عنده انه سهل باش يقراه اي واحد ويفهمو اي واحد واخا ما يكونش قاري الاكسامل غتعطيه واحد الفيشي اكسامل اون فوا غادي يشوفو غادي يفهمو حقاش فاسيل بزاف في القرايه ديالو ويمكن لينا نكتبوه في اي لوجيسيال كيتقرا ما يجعلو يكون غير بلوك نوت اللي هو واحد اللوجيسيال اللي سامبل بزاف كيتقرا فيه وكيتكريا فيه و الاكسامل هو ستراكتوري و هيرارشيك يعني كيجي متسلسل كيبدا دي زيليمون اللي هما متسلسلين غنشوفوهم من بعد في لا ستراكتور ديالو ou le fichier XML contient des balises qui peuvent contenir d'autres balises et ainsi de suite. يمكن لينا يكون عندنا باليز في وسط باليز في وسط باليز في وسط باليز. دابا غادي نشوفو لا ستراكتور ديال document XML. Alors un document XML est structuré en trois parties. La première partie il s'appelle le prologue. Permet d'indiquer la version de la norme XML utilisée pour créer le document. وعندنا l'encoding اللي هو واحد l'attribut facultatif. غادي نشوفو واحد l'exemple اللي غادي يوضح لينا هادشي. فكيف ما كنشوفو البرولوج ديالنا فيه واحد لا باليز في وسطها لو مو XML و لا فيرسيون ديالو. l'encoding كنكتبو فيه لو جو على حساب داكشي اللي بغينا. غادي نشوفو لا بارتي سيكوند اللي هي فيها لا ديكلاراسيون دو تيب دو دوكيومون اللي هو DTD وهو واحد لو دوكيومون اللي متعلق بالاكسامل غادي نشوفو ليكسبليكاسيون ديالو في ان فيديو بوحدو. و لا ديرنيير بارتي هي l'arbre des éléments. Ensuite غادي نشوفو لا syntaxe des éléments en XML. لي زيليمون في الاكسامل هما عباره على واحد لاربر كتجي متسلسله كتبدا بدي باليز اللي لا بروميير باليز ديالهم كتسمى لا باليز راسين كيكون فيها ليليمون راسين من بعدها كيجيو دي سو باليز اللي حتى هما كيحتويو على دي زاتريبو يقدروا ماشي اوبليجي يكونوا عندهم دي زاتريبو يقدروا ما يكونوش ويقدروا يكونوا عندهم دي سو باليز واحد اخرين اللي كيحتويو على دي سو زيليمون واحد اخرين. و اي باليز في الاكسامل كتكون اوفرونت و فيرمونت. غادي نشوفو ان اكزامبل باش نفهمو اكثر. فاول حاجه عندنا في الاكزامبل هو لو برولوج ديال الاكسامل. من بعدو كاين لا باليز راسين اللي هي انويير في وسطها
اون باليز كتحتوي على واحد ليليمون سميتو بيرسون عندو ان اتريبut كلاس افيك سون فالور. من بعد هاد ليليمون هذا بيرسون عنده دي سوز إيليمون وحداخرين في دي سو باليز وحداخرين اللي هما لو نون برينون تيليفون اي ليمايل. كيف ما كنشوفو لو دوكيومون اكس ام ال سهل باش يتقرا فاي واحد يقدر يقراه. ملي شفنا دابا ليكزومبل غادي تكونو فهمتو كتر داكشي اللي كنا كنشرحو. enfin وصلنا للريغل دو اكس ام ال. فالاكس ام ال عنده دي ريغل لي امبورطون علينا نحترموهم باش يتقرا لينا لو دوكيومون ديالنا صحيح. فاول حاجه ما يمكنش لينا نكتبو اون باليز كتبدا بواحد لو نومبر، هادي كتعتبر فوت. اي اوسي ما يمكنش لينا نكتبو دي زيسباس ما بين لي نون في لي باليز. اوسي ما يمكنش لينا نديرو لي تيغي لي بوين لي فيرغول كاع هادشي ما يمكنش لينا نديروه في الاكس ام ال. اوسي حتى هاد لي فرانكوفون بحال A apostrophe, E apostrophe, U, ainsi de suite. وفي الإكسامير كاين فرق ما بين لا لتر ماجيسكول و مينيسكول. فهاد لا باليز إلا كتبنا كليون مثلا باغ إكزومبل كليون بسي مينيسكول ماشي هي كليون بسي ماجيسكول. نفس الحاجة مثلا بيرسون افيك اس على فا ماشي هي بيرسون سون اس. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان و merci pour votre attention. ونكملوا ان شاء الله في لا فيديو الجاي l'explication détaillée pour le DTD.